അസലാമലൈക്കും വരഹമുല്ലാ വാത്ത വിറുദു ലത്തീഫ് എല്ലാ ദിവസവും രാവിലെയും വൈകുന്നേരവും ചെല്ലാനുള്ള പ്രത്യേക ദിക്കറുകളാണ് സുബഹയ്ക്കും മകരവിനു ശേഷവുമാണ് ഇതെല്ലാവരും ചൊല്ലേണ്ടത് പ്രഭാത പ്രദോഷ ദിക്കറുകളിൽ മിക്കതും ഇതിൽ ഉൾപ്പെടുത്തിയിട്ടുണ്ട് ഓരോ ദിക്കറിനും കണക്കറ്റ പ്രതിഫലങ്ങളാണ് വാഗ്ദാനം ചെയ്യപ്പെട്ടിരിക്കുന്നത് പാരായണം ചെയ്യുന്നവർക്ക് ആപത്തുകൾ വരില്ല നല്ല നന്മകൾ ലഭിക്കും എല്ലാ ഷെറിനെ തൊട്ടും കാക്കപ്പെടും വസ്വാസ് അകലും നഷ്ടപ്പെട്ടത് വീണ്ടെടുക്കാനാവും എഴുപതിനായിരം മലക്കുകളുടെ പ്രാർത്ഥനയുണ്ടാവും ചെല്ലിയ പകലിൽ അല്ലെങ്കിൽ രാത്രിയിൽ മരണപ്പെട്ടാൽ സ്വർഗത്തിൽ പ്രവേശിക്കും വിഷജന്തുക്കളുടെ ഉപദ്രവങ്ങൾ ഉണ്ടാകില്ല ഭ്രാന്ത് കുഷ്ഠം തുടങ്ങിയ മാരക രോഗങ്ങൾ പിടികൂടില്ല നരകമോചനം ലഭിക്കാനിടയാക്കും അനുഗ്രഹം വർഷിക്കും പിശാചകലും അള്ളാഹു തൃപ്തിപ്പെടും നബി സല്ലല്ലാഹു അലൈഹി വസല്ലമ തങ്ങളുടെ ശുപാർശ ലഭിക്കും പെട്ടെന്ന് ഗുണം ലഭിക്കും പെട്ടെന്നുണ്ടാകുന്ന ബുദ്ധിമുട്ടുകൾ തട്ടിമാറ്റപ്പെടും മനപ്രയാസങ്ങൾ നീങ്ങും കടം വീടും ആരോഗ്യവും ഉന്മേഷവും ലഭിക്കും അലസത ചില തസ്ബീഹകൾക്ക് അതിരറ്റ പ്രതിഫലം അള്ളാഹു വാഗ്ദാനം ചെയ്യപ്പെട്ടിരിക്കുന്നു അപ്പോൾ ഇത് എൻ്റെ കൂടെ ചൊല്ലാം കുറച്ച് തോന്നിയുള്ളതുകൊണ്ട് ഇത് എൻ്റെ കൂടെ തന്നെ ചൊല്ലിത്തുടങ്ങാം ഇൻഷാല്ല أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله احد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله احد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله احد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد بسم الله الرحمن الرحيم قل اعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق اذا وقب من شر النفازات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفازات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفازات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور النَّاسِ مِنَ الْجِنَّةِ وَالنَّاسِ بِسْمِ اللَّهِ الرَّحْمَنِ الرَّحِيمِ قُلْ أَعُوذُ بِرَبِّ النَّاسِ مَلِكِ النَّاسِ إِلَهِ النَّاسِ مِنْ شَرِّ الْوَسْوَاسِ الْخَنَّاسِ الَّذِي يُوَسْوِسُ فِي صُدُورِ النَّاسِ مِنَ الْجِنَّةِ وَالنَّاسِ رب اعوذ بك من همزات الشياطين واعوذ بك رب ان يحضرون واعوذ بك رب ان يحضرون واعوذ بك رب ان يحضرون أفحسبتم أنما خلقناكم عبثا وأنكم إلينا لا ترجعون، فتعالى الله الملك الحق لا إله إلا هو رب العرش الكريم، ومن يدع مع الله إلها آخر لا برهان له به فإنما حسابه عند ربه إنه لا يفلح الكافرون. فقل رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين فسبحان الله حين تمسون وحين تصبحون وله الحمد في السماوات والأرض وعشيا وحين تظهرون يخرج الحي من الميت ويخرج الميت من الحي ويحيي يحيي الأرض بعد موتها وكذلك تخرجون أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم اعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم لو أنزلنا هذا القرآن على جبل رأيته خاشع متصدع من خشية الله وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون هو الله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله عما يشركون هو الله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم سلام على نوح في العالمين إنا كذلك نجزي المحسنين إنه من عبادنا المؤمنين أعوذ بكلمات الله الطامات من شر ما خلق أعوذ بكلمات الله الطامات من شر ما خلق أعوذ بكلمات الله الطامات من شر ما خلق بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. اللهم إني أصبحت منك في نعمة وعافية وستر فاتم نعمتك علي وعلي وعافيتك وسترك في الدنيا والآخرة. اللهم إني أصبحت منك في نعمة وعافية وستر فاتم نعمتك علي. وعافيتك وسترك في الدنيا والآخرة اللهم إني أصبحت من في نعمة وعافية وستر فاتم نعمتك علي وعافيتك وسترك في الدنيا والآخرة اللهم إني أصبحت أشهدك وأشهد حملة عرشك وملائكتك وجميع خلقك أنك أنت الله لا إله إلا أنت وحدك لا شريك لك وأن محمدا عبدك ورسولك اللهم إني أصبحت أصبحت أشهدك وأشهد حملة عرشك وملائكتك وجميع خلقك أنك أنت الله لا إله إلا أنت وحدك لا شريك لك وأن محمدا عبدك ورسولك اللهم إني أصبحت أشهدك وأشهد حملة عرشك وملائكتك وجميع خلقك أنك أنت الله لا إله إلا أنت وحدك لا شريك لك وأن محمدا عبدك ورسولك اللهم إني أصبحت أشهدك وأشهد حملة عرشك وملائكتك وجميع خلقك أنك أنت الله لا إله إلا أنت وحدك لا شريك لك وأن محمدا عبدك ورسولك الحمد لله رب العالمين ، حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيدا ، الحمد لله رب العالمين ، حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيدا ، الحمد لله رب العالمين ، حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيدا ، آمنت بالله العليم ، كفرت في الجبت والطاغوت واستمسكت بالعروة الوسطى للأنفس وما لها ، والله سميع عليم. آمَنْتُ بِاللَّهِ الْعَلِيمَ وَكَفَرْتُ فِي الْجِبْتِ وَطَاعُوتِي وَاسْتَمْسَكْتُ بِالْعُرْوَةِ الْوُثْقَى لَمْ فِي صوام لَهَا وَاللَّهُ سَمِيعٌ عَلِيمٌ آمَنْتُ بِاللَّهِ الْعَلِيمَ وكفرت فِي الْجِبْتِ وَطَاعُوتِي وَاسْتَمْسَكْتُ بِالْعُرْوَةِ الْوُثْقَى لَمْ فِي لَهَا وَاللَّهُ سَمِيعٌ عَلِيمٌ رضيت بِاللَّهِ رَبًّا وَبِالْإِسْلَامِ دِينًا وَبِمُحَمَّدٍ صَلَّى اللَّهُ عَلَيْهِ وَسَلَّمَ نَبِيًّا وَرَسُولًا رضيت بالله ربًا وبالإسلام دينًا وبمحمد صلى الله عليه وسلم نبيًا ورسولًا رضيت بالله ربًا وبالإسلام دينًا وبمحمد صلى الله عليه وسلم نبيًا ورسولًا حسبي الله لا اله الا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم حسبي الله لا اله الا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم حسبي الله لا اله الا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم حسبي الله لا اله الا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم حسبي الله لا اله الا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم حسبي الله لا اله الا هو عليه تَوَكَّلْتُ وَهُوَ رَبُّ الْعَرْشِ الْعَظِيمِ حَسْبِيَ اللَّهُ لَا إِلَٰهَ إِلَّا هُوَ عَلَيْهِ تَوَكَّلْتُ وَهُوَ رَبُّ الْعَرْشِ الْعَظِيمِ اللهم <سؤال> صل على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم

اللهم إني أسألك من فجاءة الخير وأعوذ بك من فجاءة الشر اللهم أنت ربي اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت خلقتني وأنا عبدك وأنا على عهدك ووعدك ما استطعت أعوذ بك من شر ما صنعت أبوء لك بنعمتك علي وأبوء بذنبي فاغفر لي فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت «اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت عليك توكلت وأنت رب العرش العظيم ما شاء الله كان وما لم يشأ لم يكن». لم يكن ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم أعلم أن الله على كل شيء قدير وأن الله قد أحاط بكل شيء علما اللهم إني أعوذ بك من شر نفسي ومن شر كل دابة أن آخذ بناصيتها إن ربي على صراط مستقيم يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث ومن عذابك أستجير أصلح لي شأني كله لا ولا تكلني إلى نفسي طرف عين اللهم إني أعوذ بك من الهم والحزن وأعوذ بك من العجز والكسل وأعوذ بك من الجبن والبخل وأعوذ بك من غلبة الدين وقهر الرجال اللهم إني أسألك العافية في الدنيا والآخرة اللهم إني أسألك العفو والعافية والمعافة الدائمة في ديني ودنياي وأهلي ومالي اللهم استر عوراتي وآمن روعاتي اللهم اعفني من بين يدي ومن خلفي وعن يميني وعن شمالي ومن فوقي وأعوذ بعظمتك أن أغطال من تحتي اللهم أنت خلقتني وأنت تهديني وأنت تطعمني وأنت تسقيني وأنت تميتني وأنت تحييني وأنت على كل شيء قدير أصبحنا على فطرة الإسلام وعلى كلمة الإخلاص وعلى دين نبينا محمد صلى الله عليه وسلم، وعلى ملة أبينا إبراهيم حنيفا مسلما وما كان من المشركين. اللهم بك أصبحنا وبك أمسينا وبك نحيا وبك نموت وعليك ونتوكل وإليك النشور. أصبحنا وأصبح الملك لله، والحمد لله رب العالمين. اللهم إني أسألك خير هذا اليوم فتحه ونصره ونوره وبركته وهدى. اللهم إني أسألك خير هذا اليوم وخير ما فيه وخير ما قبله وخير ما بعده، وأعوذ بك من شر هذا اليوم وشر ما فيه وشر ما قبله وشر ما بعده. اللهم ما أصبح بي من نعمة أو بأحد من خلقك فمن وحدك لا شريك لك فلك الحمد فلك الشكر على ذلك سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم عدد خلقه ورضاء نفسه وزينة عرشه ومداد كلماته سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم عدد خلقه ورضاء نفسه وزينة عرشه ومداد كلماته سبحان الله العظيم عدد خلقه سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم عدد خلقه ورضاء نفسه وزينة عرشه ومداد كلماته سبحان الله عدد ما خلق في السماء سبحان الله عدد ما خلق في الأرض سبحان الله عدد ما بين ذلك سبحان الله عدد ما هو خالق الحمد لله عدد ما خلق في السماء الحمد لله عدد ما خلق في الأرض الحمد لله عدد ما ما بين ذلك. الحمد لله عز ما هو خالق، لا اله الا الله عز ما خلق في السماء، لا اله الا الله عز ما خلق في الارض، لا اله الا الله عز ما بين ذلك، لا اله الا الله عز ما هو خالق، الله اكبر عز ما خلق في السماء، الله اكبر عز ما خلق في الارض، الله اكبر عز ما بين ذلك، الله اكبر عز ما هو خالق لا حول ولا لا قوة إلا بالله العلي العظيم عدد ما خلق في السماء لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم عدد ما خلق في الأرض لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم عدد ما بين ذلك لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم عدد ما هو خالق لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير عدد كل ذرة ألف مرة はい。 لا إله <سؤال> إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير عز كل ذرة ألف مرة لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير عز كل ذرة ألف مرة بسم الله ما شاء الله لا يسوق الخير إلا الله بسم الله ما شاء الله لا يسوق الخير إلا الله بسم الله ما شاء الله لا يسوق الخير إلا الله بسم الله ما شاء الله لا يسوق الخير إلا الله بسم الله ما شاء الله لا يصرف سوء إلا الله بسم الله ما شاء الله لا يصرف سوء إلا الله بسم الله ما شاء الله لا يصرف سوء إلا الله بسم الله ما شاء الله لا يصرف سوء إلا الله بسم الله ما شاء الله ما كان من نعمة فمن الله بسم الله ما شاء الله وما كان من نعمة فمن الله بسم الله ما شاء الله ما كان من نعمة فمن الله بسم الله ما شاء الله ما كان من نعمة فمن الله بسم الله ما شاء الله لا حول ولا قوة الا بالله بسم الله ما شاء الله لا حول ولا قوة الا بالله بسم الله ما شاء الله لا حول ولا قوة الا بالله بسم الله ما شاء الله الله لا حول ولا قوة إلا بالله والحمد لله رب العالمين